السلام عليكم متتبعاتي الغزالات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم والديكم ازواجكم، ما عز عليكم يا ربي. فيديو جديد، روتين جديد اختي، كله طاقة ايجابية ان شاء الله، كله حداقه. غادي نبداو بالصلاة على نبينا باش ما نساوهاش. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. صلوا عليه تنتوما ولكم الاجر، ندوا الاجر العظيم كامل ان شاء الله. اليوم روتين مسائي اختي، راه ما بديتو معاكم البنات حتى المورا العصر تقرب المغرب. المهم البنات، هذا النهار هذا النوبة ديال هذا الفران هذا، هذا ال cuisinier هذا، شاركت معكم البنات، الماكينة درت لها هكا التنظيف العميق من الداخل، واليوم جات النوبة ديال هذا ال cuisinier هذا البنات. المهم حيدت ليها البنات هذوك، حيدت ليها هاد المسامر هادو اللي تيكونوا الجناب، شوفوا كي ولاو محروقين. فاش كندير فيه هكا شي غاتان ولا الدجاج ولا سميتو كيبقى هكا ولا الحوت كيبقى هكا يبقبق، وتيبقى البنات، حتى ولاو كحلين هادوك السلوكه. صافي البنات، المهم اللي عندها اختي شي كوزينة، معاكزه عليها، شادها العكز عليها، بغات تخملها، عندها شي ركنه هكا موسخه، نوضي اختي نديرو الحماس في بعضياتنا. وهاد الفيديوهات هادو كنشجعوا بعضياتنا بيهم. نوضي حتى انت اختي الا عندك شي حاجة هكا في الكوزينة جبديها. المهم انا ضروري البنات كندير هاد التنظيف هذا مرة في الشهر، فاش كتكون بطبيعة الحال عندي هكا الوقيته وكتكون هكا القضية عندي منفسه، يعني ما عندي لا خدمة لا والو. راني كندخل البنات للكوزينه، راكم عارفين الكوزينة الا كانت عندك موسخه راه الدار كلها عندك موسخه، الا كانت الكوزينة نقية راه كلشي عندك نقية. المهم الا كان عندك اي شي بلاكار فيه مرون ولا موسخ ما شحال هادي ما جبدتيه، ما عرفتش البنات والله الا كنحسوا بالتانيب الضمير. واخا الشغل راه ما كيتقاداش، راه اللي درتي اليوم كديريه غدا، كديريه الغد ليه. المهم هاد النهار قلت غادي ندير هكا هاد العشية هادي، غادي نخمل هكا الكوزينة، غادي نحكها نجمع، المهم البلايص هكا اللي عندي موسخين وهكا باش نتقدى البنات التقديه. فاش نجيب هكا التقديه ديال الشهر كنلقى كلشي منظم وكلشي باش نعرف حتى الركاني ديالي شنو عندي فيهم وشنو اللي ما عنديش. صافي كما قلت لكم البنات بديت بهاد ال cuisinier هو الاول. المهم تما هذاك القرعة البنات اللي شفتوني رشيت هذيك القرعة ديال سبرايت. المهم البنات هذه ثالث مرة كنمشي لبيم، لا بيم جديد ولا القديم ما كنلقاش فيه هاد سبرايت. المهم قالوا لي الاخوات، شي اخوات قالوا لي راه مقطوع، كتبوها لي في الكومونتيرات. مشيت بغيت نجيب حتى داك الزرق حتى هو ما لقيتوش البنات، طيروه، كانوا حطوا stock فيه ما بقاش. وليت عقبتها البنات لقيت غير داك ميو، داك اللي القرعة ديالو كريه، غير هو اللي لقيت عند مول الحانوت، ولقيتو البنات مهرسه ليه ديك البخاخه، مهرسه ليه وانا نخويه في هذاك ديال سبرايت. هو الصراحة باش فكيت هاد ال cuisinier زوينة البنات، حتى هو رشيتو على هادوك الشباكي، وعرفتي البنات جيت كندوز هكا الزيكس دغيا كيحيد منهم ديك الكحوليه. صافي هنايا راه ضربت ليه هكا واحد الفركه الفران من الداخل، رشيت عليه هذاك ال produit، خليته ترخى واحد شوية البنات، وعاد دوزت عليه داك الزيكس الرقيق. ما كنديرش البنات ما كنديرش ليه الزيكس هذيك الغليظة، كندير ليه غير داك الرقيق ديال الماعن وصافي. مسحت هكا داك الفران من الداخل مزيان مزيان، نقيته البنات حيتاش كان فيه هكا داك الدهن، وضروري هكا كنحكو قبل راه كنحيد ال prise ضروري، حيت كيضرب منه هكا الضو الا كتغسليه وكقاسو الماء، هذيك البريكه ديالو الا قاسها الماء راه كيولي كيضرب فيه الضو. صافي حيدت ال prise وهنايا ضربت ليه هكا من الفوق. واخا دائما الصراحة انا البنات كنحاول انني ما نخليهش يتوسخ، دائما كنمسحو، دائما كنجرو من بلاصتو وكنمسح موراه وكنمسحو من الجناب البنات باش ما يتركبش ليا هكا الوسخ فيه. وصافي من بعد ما مسحتو هكا من الفوق ومسحت الفران من الداخل، حيدت ليه ديك الدجاجة هذه حتى هي راه مرة في الشهر هكا، ولا المهم على حساب البنات حتى هي الا توسخ كنحيدها، كتحيد كيشدها الصراحة غير واحد جوج ديال البلاستيكات كنورك عليهم هكا البنات بضفاري وكتخرج هذيك الدجاجة. كنحيد ديك البلاستيكات الطويلة حيتاش كتجمع ليا فيها البنات النخاله. دابا ملي كنطيب الخبز كنبقى هكا ندخل ونخرج هذيك الطاوه. دوك الجناب كيعمروا ليا بالنخاله، مع كنقرص بالنخاله بزاف وصافي. المهم هنايا راه جبدتو، راه هنا الصراحة نقية، ما عنديش صراحة هاد الدجاجة هادي موسخه زعما فيها داك الدهان ولا سميتو، لا راه فيها غير النخاله لاصقه فيها. صافي ضربت لها هكا واحد الفركه، درت لهم هذاك ال produit دغيا البنات خرج هذوك الطبايع اللي فيها. وهنا دزت لهاد الشبيكات هادو، شوفوا النتيجة البنات. صراحة هذاك ميو بغيت نوريه لكم، ولكن كنقلب على القريعه ديالو، ولكن وقيله خرجتها حاشاكم في الزبل. هذاك الشيء علاش البنات، حيتاش بغيت نوريها لكم. المهم ميو هذاك اللي القرعة ديالو gris، صراحة حتى هو زوين، وقيله داير 240. المهم هنايا البنات كنحكم، مهم هادو كيتحيدوا، هادو ديال الجناب، هادوك المسامر ديال الجناب راه كنحيدهم. وغسلت الطاطاوات هنايا كنت رشيتهم هكا بال produit، وغسلت الطاوات حتى هما نقيتهم هكا مزيان، غير درتهم البنات هكا في الدروج باش هكا ينشفوا، حيت ما عنديش فين نديرهم في الكوزينة. غسلتهم مزيان ودرتهم في الدروج. هنا راه كنوريكم بيدي البنات كي دايرة الشبكة، وملي كندوز عليها هكا تدويزه خفيفة، شوفوا البنات كي كيخرج، كترجع هكا داك l'inox ديالو صافي. المهم غسلتهم هكا مزيان، حيدتهم كاملين. كنوقفهم هكا البنات غير فوق الطبيله، دايرة واحد الزويف تما، وعاد غادي نشفهم بواحد الزويف، نشفهم مزيان. وهاد الجاجه هادي حتى هي ديال ال cuisine دائما كنمسحها البنات، ما كنخليهاش الصراحة يتركم فيها هكا هذاك الدهون. والشيته ديال السنان ضروري كنشدها كنغسل بها دوك الجناب باش هكا ما كيتركنش ليا الوسخ ويولي الجما يفكو. المهم صافي غسلت هاد الدجاجة هادي، غسلتها مزيانه البنات، واخا راها ثقيلة كتعذبني الصراحة في الغسيل، غير كنوقفها هكا وكنبقى نرش عليها بالما، شليتها هكا مزيان. وهادو تا هما هادو ديال الشبكة، هادو ديال الفرن من الفوق شديتهم تا هما كنرش عليهم هاد ال produit. عرفتي البنات ما شاركتهمش معاكم شحال ديال ديك الكحوليه خرجت منهم، داك الدهون كامل وداب. صافي درت لهم ديك الزيكسه البنات الحرشه، ديك الغليظة هي اللي درتها لهم مزيان، وعاود ترشيت عليهم داك ال produit وخليته فيهم. صافي عاد شديتهم غسلتهم هكا مزيان مزيان ونشفتهم، عاد غادي ان شاء الله خليتهم هكا باش ينشفوا، عاد نكمل بعدا الفرن معاكم. من بعد ما مسحت هذوك الريوس، ما غسلتهمش هذوك الريوس حيتاش داك النهار درت لهم هكا الخماره والحامض وخليتهم هكا طابو البنات فوق البوطه. وهذوك دوك سميتهم السوارت ديالو تا هما نقيين البنات، كنت هكا طبختهم تا هما مع الماء، قلت ما كاينلاش نطبخهم عاوتاني غادي يتقشروا، حيت بداو كيتقشراو ليا هكا واحد شوية. وصافي هنا جبت البنات الشيته ديال ديك الشيته د السنان ما كنستعملهاش، وجبت هكا كنحك بها دوك القنات ضروري، حيتاش مع المدة كيهبط هكا مع دايرة هكا على ملصقه هكا على ال potager، كيهبط هكا ليدام، كيهبط داك ال produit، كيهبط شحال من حاجة من ال potager. صافي مسحتو من الجناب كاملين البنات. هاد الدجاجة حتى هي درت لها هكا الحليفة، كنديرها شوية الحلفه مع كندير الحلفه البنات، وكندير معاها شوية ديال الصابون وجافيل، وحكيتو هكا مزيان من برا كامل، حيت هو الا درت ليه هذاك ال produit من برا كيبقى البنات مضبب، ما عرفتش علاش راه خرجت عليه بعدا من جهة السوارت كندير ليه هكا داك ال produit، وجيت دوك السوارت البنات بقاو هكا داك ال produit مدمعين وبقاو كحلين، ما بغاوش يتحيدوا ليا. داكشي علاش ما درتش ليه هكا ال produit من برا، درت ليه هكا غير تيدو جافيل وحكيتو هكا بالحلفه مزيان كاملو، وعاد غادي نمسحو هكا بزويف ونشفو مزيان، عاد كنعاودو بكلينيكس باش هكا ما كيبقاش مضبب. ضروري البنات كندير ليه كلينيكس هكا باش ما يبقاش فيه ديك الضبابه. وهنايا راه كاينه الدجاجة الاولى وكاينه الدجاجة الثانية. هاد الدجاجة الاولى حتى هي اللي كيدخل ليا بزاف، كتدخل ليا هكا النخاله في هذوك الجناب، كنحاول انني نحيدهم. ودائما فاش كنحاول انني نطيب فيه الخبز كندير هكا واحد الشيته وكنشطبو، كنحيد من دوك القنات اللي فيه، كنحيد منهم هكا ديك النخاله ولا السميده باش هكا ما كيتراكمش شي فوق شي. المهم كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ديال اختي ديال التخميله ديال الكوزينة. الصراحة ملي كندير هاد التخميله الكوزينة والله حتى كنرتاح، الراحة النفسية عندي. صافي هنايا البنات رديت هذيك الدجاجة لبلاصتها، راكم عارفين كاينه قطة حدايا كدور، كنخاف هكا تمشي ليها تطيحها ليا تهرسها. ايوا صافي والدراري خلاص راني ساده عليهم، ساده الباب ديال الكوزينة، حيت ملي كنبغي نصور البنات عاد هما كيجيهم بغاو يشربوا، بغاو خبيز، بغاو هادي، شوفي لي ماما هادي، عطيني هادي. وصافي كنسد عليا اختي الباب ديال الكوزينة باش كنبقى هكا مرتاحة حتى انايا في التصوير ديالي. ايوا صافي هنايا البنات كما شفتوا راه مسحته من الداخل ومن برا. المهم درت ليه فركه ديال القلب البنات، والله القسم الا فركه القلب، ومسحت هذاك الحيط حتى هو اللي موراه، جريته هو والماكينه، مسحت هذاك الحيط كاملة، جففت هكا، دوزت جفاف من تحت منهم، وعاد رديتهم هكا لبلاصتهم. وصافي هنايا نشفت هاد الحديدات هادو رديتهم بلاصتهم باش نرد العشاء، نرد هكا العشاء للدراري باش نعشيهم وينعسوا. واخا راه صراحة داروا ال goûter، حطيت لهم ال goûter. ايوا هنا بغيت نشارك معكم واحد الحسوه اللي صحية البنات بالنسبة للوليدات اللي ما عندهمش المناعة وعندهم فقر الدم. هنايا كناخذ البنات واحد شوية البلبوله، شوية السميده ديال الذرة، شوية الشوفان، شوية العدس الاحمر، الزعتر، شوية الفوه، النافع، الجنجلان، حبه حلاوة، الكروية، داك الصانوج، شوية الصانوج، شوية ديال حب رشاط. هادو كاملين البنات كنجمعهم. هادي راه واحد الحسوه اللي كتجي صراحة صحية وزوينه البنات. راه كندير فيها حتى ايلان، كندير فيها حتى نص كاس ديال ايلان، ولكن ايلان ما عنديش البنات حتى نتقدى ان شاء الله في تقضيه الشهر. صافي هنايا كنزيدها، كندير لها الماء طايب وكندير لها زويته بلديه وشوية الملحة. هنا الا عندكم فليو ديروا فليو، انا الصراحة تا فليو البنات ما عنديش، تنتقداه ان شاء الله نجيبو هكا. كندير فيها واحد شوية ديال فليو وكنخليها اختي تا كطيب، نخليها هكا انا خدامه وهي كطيب حدايا. درت 8 شي بيضات هكا يتسلقوا للدراري باش يتعشاو. وعاد زدت هنا اختي لهاد المنظمات هادو صراحة اللي كينفعوا بزاف بزاف البنات. اي وحده ما عندهاش هاد المنظمات انا كنصحها بهم تاخذهم، راه ما غاليينش، دايرين 6 دراهم ولا 7 دراهم الوحدة، هادو ديال الكيلو. اما ديال 2 كيلو راه دايرين 8 دراهم. المهم البنات صراحة هاد المنظمات الا عندك فين ديريهم في الكوزينة راهم مزيانين، كينظموا لك التقضيه الصراحة. صافي قلت غادي نجبدهم هكا باش نعرف شنو عندي، الركينات راكم عارفين. جبدتهم هكا باش نعرف شنو خاصني وشنو ما خاصني. وراه حاطه واحد الكتاب حدايا تمنية البنات، واحد l'agenda، داكشي اللي خاصني هكا راني كنقيدو فيه. انا خدامه في الكوزينة واي حاجة تفكرتها كنمشي نقيدها، اي حاجة تفكرتها هكا خاصاني كنمشي كنقيدها في ديك l'agenda. وهنايا الصراحة راه ما غسلتهمش من الداخل، حيتاش غسلتهم البنات غير داك الشهر اللي غسلتهم، ما موسخين ما حتى حاجة، غير بغيت نمسحهم هكا من الفوق ديالهم، حيتاش كاينين تحت الشرجم، وتحت الشرجم كيضل هكا محلول، كاينه شوية ديال الغبرة. ايوا صافي المهم هنايا كما شفتوا راني مسحتهم مزيان البنات، وعاودتهم بواحد السربيته هكا ناشفة. صافي هنايا غادي نرد كل حاجة بلاصتها، كل حاجة زعما كنعرف شنو عندي وشنو اللي ما عنديش. وعندي البنات حتى داك البلاكار ديال 3 المجوره اللي كان عندي في الكوزينة راني درتو في بيت النعاس، هو دايرة فيه المونه البنات، داكشي هكا التقضيه ديال الشهر حتى هو دايرة فيه، جبدتو حتى هو البنات غادي نمسحو، خليتو حتى هو من بعد هاي قلبتو شنو فيه وشنو اللي ما فيهش، وصافي رديتو حتى هو تنجبدو نمسحو. ملي نتقدى ان شاء الله التقضيه نشاركها معاكم، غادي ان شاء الله نستفها فيه وغنجيبو نمسحو ونستف كل حاجة بلاصتها. هنايا البنات هنا غتشوفوني ساده الشرجم لان اختي كاين واحد الريح، كاين الصراحة البرد. ايوا صافي هنايا البنات كما شفتوا راني دايرة هكا داك الزويف. صراحة خصني ناخذ البنات دوك السريبيتات، باقي ما طاحتش في دوك السريبيتات اللي ما تيطلقوش الخمله، قلت لكم الخدمة اللي ما تيطلقوش الخمله. خديت شي وحدين من عند مول 5 دراهم ولكن ما صدقوش ليا زوينين كيطلقوا الخمله. هنايا كناخذ غير داك الخل ديال بيم هو باش كنمسح البنات الثلاجة. الصراحة عندي الثلاجة هكا من الداخل نقية، مسحتها، بغيت مسحت الثلاجة من برا كاملة ومن الفوق مسحت هاد الفريغو حتى هو. راكم عارفين ديك البلاصة ديال الليد اللي كتحلو تسدو كتكون مزعلكه، خصوصا الدراري. بلاصة الدراري هكا راكم عارفين يديهم كيكونوا موسخين، كيمشيو اي حاجة هكا كيقيسوها. هاد المجوره هادو تا هما البنات دائما خليهمش يترونوا عندي، كل حاجة دايرة فيها الحاجة، وفاش كنشوفهم هكا ترونوا راني كنجبدهم ونرتبهم ان شاء الله، كنرتبهم هكا. وان شاء الله البنات الا بغيتو هكا جولة غندير لكم جولة في الكوزينة ديالي. صافي هاد البلاكار هذا راني مسحته ونقيته حتى هو، ديك البلاصة ديال اليد ديالو كاملين، ومسحت هكا البنات هادوك. هذوك البلاطويات حطاهم غير فوق الثلاجة هذا ديال العود وصافي، تماني حطاهم حيتاش كنستعملهم. صافي البنات، وحطيت هذيك ديال الزاج كنحطها تما مرة مرة، كندير فيها البنات هكا ال dessert، الا كان عندي هكا ال dessert كنحطو فيها، حيتاش عارفين دابا البرد ما يصلحش ال dessert ديريه هكا في الثلاجة. وصافي هنايا راه ضربت هكا لداك البلاكار مزيان، مسحه ومسحت الجليج حتى هو البنات كاملو. راه داك الخل ديال بيم كيخلي الجليج البنات كيلمع وكيحيد حتى الزفوره وكيعقم، صراحة زوين. ايوا صافي هنايا دزت لهادو ديال العطريه حتى هما مسحتهم، دوزت عليهم هكا واحد المسيحه، صراحة حتى هما نقيين ما فيهمش غير ديك البصمات هكا تاع اليدين. وصافي مسحتهم حتى هما، نقيتهم هكا مزيان البنات، دوزت عليهم بواحد الزويف فازق، وكنعاود نمسحهم هكا بداك كلينيكس باش هكا ما كتبقاش ديك الخمله. هاد القريعات البنات حتى هما عندي نقيين، غسلتهم هذاك الشهر ما بين ما حتى حاجة، وحده كندير فيها اتاي، وحده كندير فيها السنيده، وحده كندير فيها السكر. المهم كما قلت لكم البنات كنقلب هكا الركاني ونقلب هكا اللي باقا ليا واللي خاصاني نجيبها واللي ما خاصانيش واللي غتكفيني. هاد القريعات هادو حتى هما مسحتهم غير من الفوق، مسحتهم هكا كنمسحهم بزويف فازك وكنعاود نشفهم. صافي وحده كندير فيها هكا الزيت البلدية، وحده كندير فيها الزيت الرومية، والقراعي الكبار راني كنديرهم البنات لتحت ديال ال potager، كنعمر هكا من البيدو هاد القراعي وكنحيد هكا البيدويات كنديرهم فوق الدوش في ديك الدخيله، والقريعات كنديرهم غير في ال potager لتحت، وهاد الصغار كنخليهم حدايا حدا البوطه. صافي كملت هنايا البنات مسحتهم هكا، حيدت خويت هكا فوق ال potager ديالي. باقي ليا البنات البلاكار الفوقاني صراحة مسحته نقي عندي من الفوق، غير بغيت نرتب هكا شي معينات عندي هكا مخربقين، قلت خليهم تا كان حيت الترتاب ديال المعر راه ساهل. جيت هنايا البنات دوزت هكا على الجليج هاد البلاصة هادي راكم عارفين ديال الكوزينة ديال الطياب ضروري كيطير هكا تلقاي دوك النقاطي هكا معلكين. صافي دوزت عليها البنات بالحلفه والتيدو جافيل، وعاد كنشف هكا بواحد الزويف، وكنعاود عاوتاني نشفو مزيان بزيف هكا ناشف باش هكا ما يبقاش ليا الجليج مضبب. وكما قلت لكم البنات داك الخل ديال بيم والله الا الرحمة تاع سيدي ربي راه كيخلي الجليج كيلمع. صافي وغادي ندوز هنايا لهاد ال potager هذا، واخا الصراحة عذبني هاد ال potager ما بين الجليجه والجليجه البنات تحيد لي هذيك السيمه البيضاء وتحفر البنات. الماكلة هكا الدشيشه السميده اي حاجة عجنت تما ولا سميتو كيطيح ليا هكا، كتدخل ليا بين هذوك الجليجات. ضروري خصني ندير هكا الموس والزيف، ضروري كندير هكا الموس والزيف بين هذوك الجليجات باش هكا كيتنقاو. بعد مرة كنخوي فيهم هكا جافيل كما كتشوفوا البنات، ضروري كندير الموس حتى نشوف شنو غندير ليه البنات، واش ندير ليه السيمه. غادي نجيب ان شاء الله السيمه وغادي نديرها لهذوك الجناب كاملين. وصافي هنا ال tuyau ديال البوطه كما كتشوفوا راه خارج تمانية، كنغطيه هكا بهذوك ديال العطريه. ايوا مسحتها البنات مزيان مزيان، نشفت البنات ال potager كامل نشفتو من داك الماء. وصافي رديت هذوك العطريه والزيت بلاصتهم. المهم اي حاجة كندوز من حداها الا وكان كنغسلها وننظفها البنات، نقيها نمسحها مزيان ونرد لها المسائل ديالها باش هكا. هذا هو التخمال ديالي البنات اللي كندير الكوزينة. دابا بالنسبة لهاد البلاكارات راه درت لهم نهار بوحدو البنات. هاد البلاكارات لتحت البارح جبدتهم كندير الغدا ما صورتش معاكم، وكنجبد واحد بواحد وكنرتب البنات كل حاجة هكا في بلاصتها. المهم دابا ندير معكم جولة في الكوزينة ديالي البنات ونشارك معكم كل حاجة فين حاطاها في بلاصتها. دوزت على دوك البلاكارات هكا كنرش عليهم البنات غير داك ال produit وكندوز عليهم بالزيف راه كيبقاو كيلمعوا. صافي دوزت هكا على داك الشرجم حتى هو مسحته مزيان، وديك البلاصة حتى هي اللي كنحط فيها حاشاكم la poubelle حتى هي دوزت عليها مسحتها. ايوا صافي هنايا دزت سمحوا لي دزت هنا البنات غادي نجفف. المهم جففت هنايا راه درت تيدو جافيل وصاني كروا وحكيت مزيان الارضية. وصافي مسحت هكا تحت هذوك الثلاجة والفريغو وصافي، ومن تحت هاد المجوره حتى هما. المهم كنحاول اي حاجة هكا نرتبها البنات في بلاصتها. المهم هنا ساليت اختي التسياق، ساليت كلشي، غادي نعطي لوليداتي هكا يتعشاو. هاد الحريره هادي راها زوينة البنات، الا شربوا لكم فيها غير 3 المعالق راها زوينة. لا بالنسبة للوليدات اللي عندهم فقر الدم ولا اللي ناقصه لهم المناعة، حاولوا مرة مرة تدخلوا لهم البنات هاد الحسوه هادي. راه كنديرها لهم البنات في الليل وكتشيط ليا في الغد ليه، وكنسخنها لهم في الصباح، واخا هي كويسة البنات، شتي كويس داك الصغير يشربوه، الله يجعل البركة. ودرت لهم هنا البيض مسلوق وغادي نحط لهم هكا يتعشاو، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. الا بغيتو نتوما ديروا فيها الحليب ديروها فيه، انا ما كنديرش فيها الصراحة الحليب، وما كيبغوش حتى الدراري فيها الحليب. هنايا ساليت الكوزينة اختي، الله على راحة نفسية مزنقه الا بقى خلاوها والدينا. تمنية هذوك الطاوات ديال البانكيك تا هما غسلتهم، الطاوات تا هما دخلتهم للفران ديالها، شفتهم هكا مزيان. كاتي تمنية راها واقفة معايا مساعداني. وهنايا كيوصل النهاية ديال الفيديو، غنقول لكم بالسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.